تتأهل الفائزات الثلاث لنهائيات بطولة العالم لركوب الأمواج في أستراليا. مبروك مبروك ألف مبروك، يا للروعة. وأنت أيضا كايلي، هيا تعالي. الحظ إلى جانبك، لكنه سيودعك قريبا. سألعب في أرضي. أجمل ما فيها تلك الروح الرياضية، صحيح؟ سنوتس، أرأيت ما حدث؟ أعرف من سيطير فرحاً بهذا الخبر. أمي، سأذهب لأخبرها. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء. استمتع بوقتك. أريد التحول إلى حورية. سابقني إلى أوشيانا. Everybody jump, jump right in. Hula with the flow and then Jimmy with the swim. Oh yeah. Do the mermaid. Hey, hey. Grab your nose, snorkel down. All the pretty mermaid girls are dancing all around. Yeah, yeah. Do the mermaid. Hey, hey. Do the mermaid. Everybody drop right in. Join the party wave and take a turn up and spin. Oh, everybody make the bow rock, rock, rock. Everybody make the bow rock, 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 rock. Do the mermaid. Do the mermaid. Join the party wave. Ride the party wave. Give the party wave. Live the party wave. أسعدني رؤيتكما. شكرا. مرحبا. شكرا. أوه، أميرة ميرليا، ما آخر أخبار بطولة ركوب الأمواج الكبرى اليوم؟ لدي الكثير من الأخبار السعيدة، لكن سأخبر أمي أولاً. سنوتس وكيل أعمالي سيخبرك. شكراً صديقي، وداعاً. فهمت. هل تقصد بأوف موال أم ماذا؟